بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. معكم أخوكم عبد الناصر أحمد لعمل شروحات الخرسانة والتربة، وأتمنى أنكم تزورونا على اليوتيوب أو الفيسبوك أو التليجرام، بأن حضرتك تكتب في محرك البحث أبو سلمى لعمل شروحات الخرسانة والتربة، وإن شاء الله هتنزل لك كل حاجة إحنا عملناها. وأتمنى من حضراتكم التعليق وإبداء الرأي، واتمنى ان احنا بنعمله دوت ان شاء الله ينول رضاكم، واشكركم لمتابعتنا ان شاء الله. تحياتي عبد الناصر احمد. بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده ان شاء الله هنتكلم على خرسانه ناس كتير طبعا عارفاها، يعني مش ناس كتير بل ان معظم الناس عارفينها، واللي مش عارفها ضروري شافها بس، لكن احنا هنذكر بعض برضو بيها ايه هي، وعايزين نوصل المعلومه كامله لبعض. الخرسانه هنتكلم عليها النهارده هي الخرسانه اللي بيقولوا عليها الخرسانه ذاتيه الدمج. احنا كان كل معلوماتنا الاول ان الخرسانه ديت يا اما خرسانه مسلحه، يا اما خرسانه عاديه، يا اما خرسانه مس كونكريت، يا اما خرسانه صب تحت الميه، الحاجات اللي احنا عارفينها دي. والخرسانه السيلف كومباكت موجوده من زمان يعني، بس مش كل المشاريع شغاله بيها، ولكن احنا عايزين ناخد فكره كامله بحيث ان لو اتطلبت او حاجه يبقى انت كراجل بتاع معمل او مشرف معمل او فني معمل بتبتدي او فني معمل ليك فتره، لازم برضه تكون عارف ايه هي السيلف كومباكت. اولا ايه هي السيلف كومباكت دي؟ السيلف كومباكت بيقولوا عليها اللي هي الخرسانه او سيلف كومباكتنج كونكريت، يعني خرسانه ذاتيه الدمج. كنا بنقول عليها الاس سي سي، الاس اللي هي السيلف، والسي الثانيه اللي هي كومباكتنج، والسي الثالثه اللي هي الكونكريت، سيلف كومباكتنج كونكريت. ايه فائده الخرسانه ديت؟ طبعا الحاجات ديت لازم تكون عندك فكره عنها، انا ما بقولكش ان انت تعمل الديزاين بتاعها وانها تعدي وانك والحاجات دي كلها طبعا انت قدها ودود، ولكن هو الهدف من الخرسانه ديت بيسموها الخرسانه اللي بتدمج نفسها بنفسها. الخرسانه اللي بتدمج نفسها بنفسها بتبقى الخرسانه ديت بتبقى خرسانه زي ما تكون مضبوطه ذاتيا، يعني او الخرسانه اللي هي لسه جايه فريش بيقولوا عليها الخرسانه الاس سي تي ديت، بيكون وزنها يعني خفيف، وما بتحتاجش كمان انها تتهز، وما بتحتاجش كمان ان هي محتاجه عماله كتيره. بالاضافه كمان ان هي الهدف منها ان هي بتتصب في الاماكن او في المنشات او في القطاعات اللي فيها كثافه حديد كتيره جدا. لان هو لو استعمل خرسانه الركام بتاعها 40 مللي، احنا قلنا طبعا قبل كده ان اي خرسانه الركام بتاعها ما يزيدش عن 40 مللي الا في ظروف معينه، طبعا عارفين الكلام ده كلنا طبعا. لكن الخرسانه دي بتتصب في الحاجات اللي هي بتكون كثافه الحديد بتاعتها كتيره جدا، فعشان الخرسانه تعدي من الحديد دوت ممكن تعشش وتعمل مشاكل كتيره جدا، فعشان كده بيستعملوا معاها ركام ما يكونش اكبر من 10 مللي، ما يكونش اكبر من 10 مللي، 10 مللي، او اللي بيسموه المقاس الاعتباري اللي هو 12 ونص، او الناس بتقول عليه ركام 3 اتمان. ركام 3 اتمان اللي هو من عدد تقريبا منخل 12 ونص. طيب بتبقى الخرسانه دي بتبقى ايه؟ بتبقى متوازنه ما بين السن والرمل، وطبعا ده شغل ديزاين طبعا، وانتم طبعا الحاجات ما شاء الله عليكم من السباك والجريديشن هتقدروا تعرفوا الحاجات دي كلها. هي بتعتمد على نوع الاضافات، بتتحط عليها. في ماده اضافات ثانيه بتتحط، هي ماده اسمنت سيمنتيشيوس، ماده اسمنتيه زي السيليكا فيول، بتتحط معاها بنسبه برضو معينه بحيث ان الخرسانه تقدر توصل للكولابس بتاعها العالي، بيبقى فيها هوموجينيوس جامد جدا، وتبقى الخرسانه تحس عامله زي البلاستيك، يعني ماسكه نفسها ببعضها، ما فيش انفصال حبيبي فيها، وده بسبب في كده ماده السيليكا فيوم اللي هي محطوطه. دي مجرد فكره بسيطه بديها لك انت كراجل فني معمل. طبعا ماليش دعوه بالساده المهندسين، الساده المهندسين طبعا عارفين كل حاجه، قاريينها ودارسينها وما شاء الله عليهم. انا بتكلم بالراجل الفني عشان لما يجي يقف مع الراجل اللي هو المهندس بتاعه يبقى عارف الدنيا فيها ايه. انت مطالب منك انت كراجل فني او كراجل مشرف انك انت تكون ملم بالاختبارات اللي هي هتكون خاصه بالخرسانه دي. احنا معلوماتنا كلها عن الخرسانه ان احنا بنعمل الاسلام او الفلو تيبل اللي هو الامباكت اللي هو 15 ضربه ديت، ونقيس القطر بتاعها والحاجات ده بالنسبه للطول بتاعت القياس بتاعت الخرسانه اللي احنا عارفينها كلها اللي في الموقع. احنا بنتكلم دلوقتي على الخرسانه السيلف كومباكت، مطلوب لها بعض الاختبارات، وانتوا اكيد كلكم عارفينها، بس احنا برضه هنذكر بعض، احنا ما بنعلمش، احنا بندي فكره عن بعض، اللي عنده معلومه يوصلها. انا بحاول اوصل معلومه، اي نعم
انا بحاول اوصل المعلومه كده عن طريقه بدائيه، معلش هو مجرد تليفون، بستغل الوقت بتاع البريك واعمل فيديو. في ناس تانية ما شاء الله ربنا يزيدها واخده موضوع ان هي تقدم الميديا دي والحاجات ديت للناس، واخداها عمليه ايه يعني جديه شويه، بتجيب كاميرات حلوه، بتشتغل بتليفونات ايفون ما شاء الله، فتلاقي الصوره حلوه وسماعات هنا وحاجات من دي حاجه ما شاء الله يعني ربنا يبارك له. انا بعمل الحاجه ديت بستغل الوقت اللي هو فيه اختبار عندي بيتعمل، فانا وانا واقف كده بقول الاختبار ده كويس، لما الناس المفروض تعرف انه مهم جدا، فانا بستغل الناس زمايلي بيعملوا وبستاذنهم وبصور الجهاز وهو بيتعمل، وانا بقول بالطريقه اللي هي الفنيه تعرف الناس الاختبار يتعمل ازاي عشان لو صدفوا في يوم من الايام ويشتغل بيه. بس هي دي فكرتها يعني، لكن الموضوع ليس موضوع تجاري ولا اي حاجه ولا والا كنا عملنا اعلانات مدفوعه الاجر، على الاقل الفيديوهات كانت اتنشرت اكتر، ولكن كفايه عليا المجموعه اللي معايا ما شاء الله. طيب ايه هي الاختبارات المطلوبه للسيلف كومباكت؟ في اختبار اسمه اللي هو زي الاسلام بيسموه اختبار الفلو او اختبار الانسياب بتاعها، زي الاسلام بالظبط. يمكن تكون شايف الصوره دلوقتي، والصوره هي قدام حضرتك، وادي شكل البليته والجهاز بيتعمل ازاي. هو مش جهاز، مجرد بليته كبيره كمتر في متر او 90 في 90، وجهاز اسلام عادي وبيتعمل، بس الاسلام بيكون مقلوب. طبعا الحاجات دي عملها فيديو كامل لوحده طبعا، وهنقول مواصفاته وكل حاجه. احنا دلوقتي بناخد فكره بس على الحاجات دي. الاختبار الثاني اللي بيطلب اختبار اسمه الجي رينج. جي رينج، جي رينج دوت قد الصوره بتاعته هي برضه قدام حضراتكم اهيت. والجي رينج دوت برضه ده بيمثل كثافه الحديد في الصب، يعني بيقول لك الخرسانه لما يجي يحصل لها انسياب وتمشي هتمشي ازاي ما بين الحديد وبعضه. والجهاز ده ليه مواصفات، طبعا احنا بنعمل اختبار كل واحد لوحده هنقول مواصفاته ومقاساته ورقم المواصفه بتاعته اللي بنتكلم في ايه، واختبار ممكن يبقى ناجح امتى وسقط امتى. تمام حضرتكم؟ ده الاختبار. الاختبار الثالث من الاختبارات اللي برضه مهمه جدا، واختبار اسمه البوكس، وادي الصوره بتاعته اهي. البوكس دوت برضه اختبار برضه بيؤكد مدى انسيابيه الخرسانه وتجانسها وهي ماشيه، ونشوف الليفل بتاعها وهي الخرسانه ماشيه. الخرسانه هتصب مثلا في الحته دي كده، هتصب هنا، لما تيجي الخرسانه تصب هنا وتمشي يشوفوها هتمشي في نفس الليفل ولا هيحصل لها مثلا ايه، هتشد هنا وتميل من هنا، يشوف الميول بتاعها قد ايه وكلام من ده. برضه الاختبار ده ان شاء الله هنعمله. في اختبار تاني اللهم ذكرنا، احنا كده قلنا 3 اختبارات. في اختبار اسمه اليو بوكس. اليو بوكس، اختبار اليو بوكس دوت ان احنا بنشوف الخرسانه برضو مدى انسيابيتها. هو الجهاز هو صورته هي واضحه هي، هو ان حضرتك بتملى الخرسانه من الجنب دوت، وبعد كده ترفع الفاصل اللي بينهم وتشوف الخرسانه ديت مشيت في الجزء الثاني وصلت ارتفاع دي وقيس الارتفاع ده والارتفاع ده وتشوف المقاس بينهم. برضه هنعمل الاختبار ده كامل ونقول رقم المواصفه بتاعته. وفي اختبار برضو معانا مهم جدا برضو لازم نركز عليه دوت ونتعلمه ونعرفه كويس. هو اختبار اسمه الفي فانل. الفي عشان هو واخد شكل الفي، ودي الصور قدامكم واضحه اهيت. وفانل اللي هو القمع، بشكل شكل القمع بيتعبى فيه خرسانه من فوق وبنستقبلها من تحت في اي حاجه وبنحسب الوقت بتاعها. وبرضو الاختبار دوت هنقول المواصفه بتاعته ان شاء الله، وهنعمل الاختبار ده بالتفصيل عملي مع زمايلنا ان شاء الله في المعمل. فالاختبار ده مهم جدا، وهنقول مقاساته والمواصفات بتاعته والحدود بتاعه القبول بتاعته وازاي تحكم عليه هل هو حقق الهدف او الغرض من الاختبار ولا لا. في برضه اختبار تاني اسمه اللهم ذكرنا، بتكلم ذاكرتي يا جماعه على فكره. اختبار تاني اللهم ذكرني، ان انت ازاي تجيب تشوف الانفصال الحبيبي بتاع الخرسانه اللي هي السيلف كومباكت ديت، اللي هو اختبار السيجريجيشن، يشوف الخرسانه ديت بيحصل لها انفصال ولا ما بيحصلش. ديت تقريبا مجموعه الاختبارات اللي هي اللي انا عملتها على فكره، وفي اختبارات قبل كده، بس بقول لحضراتكم اللي انا الاختبارات اللي ربنا اراد ان انا اعملها، وانا قلت انقل الصوره اللي انا اتعلمتها للشباب الصغار ان شاا الله. وبالتالي كده مجرد فكره كده عن الاختبار هنتكلم عليه من ناحيه الكود الامريكي، وكمان من ناحيه الكود الاوروبي اللي هو يعتبر منتشر اكتر. دي مجرد فكره كده عن السيلف كومباكت. انا طبعا مش هنخش في التفاصيل بقى ايه فائدتها ومش ايه فائدتها وعيوبها ايه، لا دي مش بتاعتنا، احنا بنتكلم على الناحيه العمليه بتاعت الاختبار. اعذروني برضو في ناس بتتكلم على الفيديوهات القديمه بتتكلم على حته الصوت مش واضح وفي وش في ده. انا يا فندم برضه المره الثانيه والمره الثالثه انا بعمل الفيديو دوت بعتمد على الموبايل بتاعي، يعني لو قلت لكم ان هو الموبايل بتاعي يمكن تتريقوا،
يعني موبايل يعني معقول، مش ايفون ولا الحاجات اللي بيقولوا عليها دي وكلام من ده، ولا كاميرات مثبته ولا سماعات بتتعلق ولا اي حاجه. انا مجرد كده باجي في البيت او في الشغل بتاعي في وقت البريك اثبت التليفون، وممكن ايه لو في واحد ابن حلال كده يصور لي يبقى خير وبركه. دي مجرد فكره عن الخرسانه اللي هي اسيليك كومباكت. وان شاء الله هننزل حلقات على الاختبارات، اختبار ومواصفه وانا دلوقتي ممكن اكتب كمان ارقام مواصفات اللي احنا هنعملها عشان تقروها. بالمناسبه كمان تقروها عشان نيجي نطبق الاختبار، تقول انت غلطت في كذا وفي كذا وفي كذا عشان نصلح المعلومه. ودي كانت فكره بسيطه، واتمنى لكم التوفيق وتقبلوا تحياتي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. واشكركم لحسن متابعتكم، وكان معاكم اخوكم عبد الناصر احمد لعمل شروحات الخرسانه والتربه. واتمنى انكم تزورونا على الفيسبوك وعلى تليجرام وعلى اليوتيوب، وما تنسوش التعليق وابداء الراي. تقبلوا تحياتي، عبد الناصر احمد دربري، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.